أسعد الله صباحكم بكل خير متابعي الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم من خلال هذا اللقاء الجديد. فدت مديرية العامة للأرصاد الجوية نشرة إنذارية من مستوى اليقظة حمراء، أمطار جدة عاصفية مسحوبة برياح عاتية تتهم تطوان طنجة شفشاون وزان الحسيمة، ستصل إلى فاس وعدد من المناطق. هذه المناطق وجب انتباه المزيد من التوقع والحذر، قد تسبب هنا سيول وفيضانات كبيرة خاصة يوم الأربعاء 4 فبراير والخميس المقبل إن شاء الله، ونشرة كاملة بعد قليل ودمتم بخير إلى اللقاء.